بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم. النهاردة بإذن الله هنتكلم عن 9 طرق طبيعية نقدر نتخلص بيها من مشكلة الشخير. أول حاجة نواجه بيها مشكلة الشخير إن احنا ننام على الجانب. النوم على الجانب سواء كان الجانب الأيمن أو الأيسر أفضل بكتير من النوم على الظهر أو البطن، وإن كان يفضل النوم على الجانب الأيمن طبعا لأنه سنة عن الرسول عليه الصلاة والسلام، وثبت علميا إن النوم على الجانب الأيمن له فوائد صحية كتير جدا، يعني محتاجة فيديو لوحده عشان نتكلم عليها. تاني طريقة ان احنا نستخدم زيت النعناع بحيث ندهن به الانف وحوالين الانف وعلى الصدر، لانه بيوسع ممرات التنفس والشعب الهوائية، وبالتالي بيعالج سبب من اسباب الشخير وهو ضيق التنفس. ثالث حاجة ان احنا نستخدم مشروب النعناع ومشروب الحلبة لو كان سبب الشخير هو عسر الهضم. طبعا الافضل ان احنا نمزج بين العشبين دول النعناع والحلبة في مشروب واحد، لان هم مع بعض بيعملوا على تحسين عملية الهضم وتخليص الجسم من اثار عسر الهضم المتمثلة في الحموضة. أما رابع طريقة فهي استخدام فيتامين سي، وفيتامين سي بيفيد في حالة إذا كان الشخير سببه هو الإصابة بالجيوب الأنفية، لأن الجيوب الأنفية بتخلي الشخص وهو نايم بقه مفتوح، فلسان المزمار في الجزء الخلفي من الفم بيهتز مع التنفس وبيسبب صوت الشخير. عشان كده فيتامين سي بيساعدك على منع الشخير وبيعزز نظام المناعة وبيجنب الإنسان أساسا إن هو يصاب بالجيوب الأنفية. أما مصادر فيتامين سي فأهمها القرنبيط والفلفل الأحمر والفلفل الحلو والأناناس. الأناناس تحديدا بيحتوي على حاجة اسمها البروملين، وهو عبارة عن مزيج من الإنزيمات البروتينية اللي بتخفف حدة أوجاع الجيوب الأنفية. وكمان متوفر فيتامين سي في الموالح زي البرتقان والليمون، ومتوفر برضو في الجوافة. أما مصادر فيتامين سي فأهمها القرنبيط والفلفل الأحمر والفلفل الحلو والأناناس. الأناناس تحديدا بيحتوي على حاجة اسمها البروملين، وهو عبارة عن مزيج من الإنزيمات البروتينية اللي بتخفف حدة أوجاع الجيوب الأنفية. وكمان متوفر فيتامين سي في الموالح زي البرتقان والليمون، ومتوفر برضو في الجوافة. خامس طريقة للتخلص من الشخير هو استخدام زيت الكافور والنعناع بعمل جلسة استنشاق، ان هو نحط 5 قطرات من زيت الكافور و5 قطرات من زيت النعناع في وعاء فيه مية سخنة، وبعدين نستنشق البخار الصاعد من المية دي بعد ما نغطي الراس بفوطة مثلا. ويستحسن ان احنا نعمل الموضوع ده قبل النوم. برضو من أسباب الشخير هو الوزن الزائد، عشان كده لازم الإنسان يراقب وزنه باستمرار، لأن تراكم الدهون حوالين الرقبة بيتسبب في ضيق الممرات والشعب الهوائية اللي بنتنفس عن طريقها. وفي دراسات كتير أثبتت أن نسبة الإصابة بالشخير تزيد كلما زاد مقاس ومحيط الرقبة. برضو الهواء الرطب يعتبر من الأسباب الأساسية في موضوع الشخير ده، لأنه بيخلي التنفس صعب وبيخلي العضلات اللي حوالين الرقبة والفكين في حالة اهتزاز وضغط، وده بيسبب الشخير وعدم الشعور بالراحة في التنفس. عشان كده يستحسن يكون الهواء المحيط بنا هواء جاف. برضو تناول المشروبات الكحولية بيسبب استرخاء مبالغ فيه للسان والفكين، وبالتالي بيؤدي إلى الشخير. من العادات غير الصحية اللي كتير مننا بيعملها ان احنا نتناول منتجات الألبان او اي وجبات طعام دسمة قبل النوم، لان ده بيسيب طبقة من المخاط في الفم والحلق، والمخاط ده بيتضاعف وبيزيد فبيسد الشعب الهوائية.